انا بس افهم. ما منهم هذا علي. شخص منين تعرفه؟ اللي يصيحون يا علي والله عندي برنامج. في البث. يعني تخيل والله ماكو أذيتوني، معرفة أقسم شخصية. بالله في البث، اقسم بالله اذيتوني فيها علي. هذا الشخص اليوم علي هو سوى في شغلة المنتخب ما يلعب حلوة. ولا جالس في المدرجات ولا مع من علي؟ اول شغله جاب ترى احنا عالم. اخوان وهذه مباراه، يعني كنت انصح ما عن يحتاج الفنانين نسوي كل العراقيين الشوشرة معروفين هذه. على مستوى. اقسم بالله بثي قلب كلها من العراق. بعدين يعني كان صعد عندي ويانا. قطريين، قال أنا أردنيين، منين مصريين، جبتوني؟ سعوديين. قلت والله ما اعرف. كل العراق تمام. عندي. ليش يا بعدين جاب بنيه غالي من أنت يا المخيمات، قال راح اخليها يمكم في مالها. كل فكره وظنه انه احنا، خل اكمل، انه احنا ما نلعب ويا الناس الفقراء. الشغله الثانيه انه قالوا سب الشيعه. ملاحي قل لا اله الا الله. اني دا احكي ملاحي. طيب ماشي، تكلمت، اسكت. انا اريد اسمع منك رد. لا دقيقه دقيقه دقيقه، انت تكلمت انا بتكلم، صح؟ تفضل، طبعا من حقك. اول شيء ابعد الكلام هذا، الديانات ما في داعي في البث. هذا واحد. واحد، انت ارسلتوا لي تجيب مصحف الحين قدام ملاحي وقدام الموجودين كلهم في البث، تحلف يمين، انت لبست قدام العالم. ملاحي عوف، ملاحي عوف الصوت. دقيقه دقيقه، تجيب مصحف تقول والله العظيم انت يا حميدان ارسلتوني قدام الناس انه انا مرسل لكم. انا عندي ناس زي ما عندك انت في البث ناس، انا في عندي ناس في البث. فانت في الطريقه هذه انت جرحتني. انا وش سويت؟ انا في عندي اي شخص سواء ملاحي ولا مهاجر، ما يمكن مهاجر، يمكن انت ما عندك مشاهدات، او المهم اللي عنده مشاهدات يتعرض يوميا، الناس ترسل لك سواء مخيمات ونعم فيهم، سواء من وين ما كان. لا لا لا، خليك رجال. دقيقة دقيقة بكمل، دقيقة بكمل، دقيقة. يلا كمل. فأنت يوم شفتك أنت وخويك ما تشرفتوا أنكم تلعبون معي. لا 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 لا. دقيقة يا أبوي يا أبوي يا أبوي، بكمل، أنا بكمل كلامي. هسه اول شغله مو أنا بكمل كلامي، يرحم والديك، أنا خليتك تكمل. فأنا يوم شفتك أنت وخويك اللي معاك قلبتوا الطاولة علي على بناء أنه أنا اللي مرسلكم. اسمعني. دقيقة شوي، مع أنه أنا ما أرسلت لكم. هذا واحد. أنا استقبلت البنت، أنا على بناء إني أطلع، قلت لكم العبوا معاها وطلعت. حلو؟ اسمع. ثاني شيء، دقيقة شوي، ثاني شيء. انت كافي ثاني ثالث، اسمعني. ثاني شيء بالنسبة إني أنا أشتم أحد، أنا عمري ما شتمت أحد في البرنامج. شوف اسمعني. أنا حلو، دقيقة شوي، دقيقة دقيقة. أنا في كأس آسيا، أنا حلو، أنا مدحت مع كل الدول. اسمع. ملاحي السلام عليكم. دقيقة، بكمل. كتمت انا هذا، كتمته. ملاحي هذا الشخص هسه هو ايش قد قدام العالم دقيقه ودقيقه، وانا محترم، تمام؟ هذا الشخص سوى شيء ما حلو. اول ما صعدت كنا انا واستاذ رزاق، رزاق فنان عراقي معروف. قال انتم كيف حصلتوني بهاي اللهجه؟ حلو حلو. صح ولا مو صح؟ صح. فقلت له احنا مو بحالك، روح انزل. ايوه ممتاز. قال لا لا دقيقه دقيقه. قال راح اجيب لكم شخص وانتم وياه. جاب شخص. ما قلت لك. لا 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 لا، انا ما قلت لك بجيب لك شخص. انا قبل ما قلت لك ولا كلمه، استقبلتها قلت خلاص لعبوا معاها. شوف اسمعني، اي استقبلتها اني وانا كنت العب معاها من المخيمات السوريه. حلو، انا يوميا العب. انا هدفي، اسمعني، أنا يومياً. انا هدفي اساعد الفقراء. اسمعني انت حميدان، اسمعني. ما طول قال له صديق ملاحي، قلت لهم ملاحي انا احكي وياه. وانت تسب الشيعه، صح ولا مو صح؟ لا لا، الكلام هذا مو بصح. واذا اعطيك فيديو ساب الشيعه يا اخوي قل لا اله الا الله. تخسر قدام ملاحي؟ انا كلام واحد قلته. اعطيك فيديو تسب الشيعه. أبوي، إيه لا. دقيقة شوي، دقيقة شوي. انا في ليش مجموعة- تنكر؟ يا ابوي يا خليك أبوي، رجال يقول سبيت. اسمعني اسمعني. في اسمعك مجموعة- أنا. دقيقة شوي. في بس مجموعة- تصير رجال. بس اسمعني يا رجال، غصبا عنك مو بكيفك. لا تساب الشيعه ولا لا؟ يا ابوي انا مو سابهم، مو مع كيفك. انا قلت كلمة واحدة بس. شنو هي قلت؟ انا في ناس كانوا يصفون علي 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 علي، سالت منه علي هو إيه لاعب. من علي؟ علي بن ابي طالب اميرك وامير المؤمنين. يا ابوي دقيقة. وتاج راسك. يا ابوي يرحم والديك اسمعني. علي بن عم الرسول، انت مو مسلم؟ دقيقة شوي. ما تعرفون علي؟ يرحم والديك اسمعني، تبي تسمعني ولا لا؟ احترم نفسك، لا تجيب علي بيت على لسانك. انت. كل خرا وشلك. علي هو احترام لاعب. ملاحاني، لا حد يجيب برا البيت. يا ولد ايش فيك انت؟ احط قندرتي بحلقك، علي بن ابي طالب امير المؤمنين الاول. احط كندرتين في حلقك. واميرك وغصبا عليك، وانت جبان من رخصة وكذا. ملاحي، من رخصة ملاحي، أتحدث. ملاحي اخونا وتاج راسنا. انا كلامي معاك لحد علي الآن. اميرك وعلي. ابن عم الرسول، وعلي الاول وعلي الاخر. وانت من تجيب طاري منو علي؟ وانت من يعرفك بالقندره؟ اميرك مو باميري. انا على ابوك لا ابو عشيرتك. على ابوك ابو الشيعة معاك. وانت مو رجال وعارف بس مرتك. انا على ابوك عليك وتسب الشيعة، لا تسب ملاحي حتى من لعنتك. عن نفضكم. فن على ابوك. انت مو داعش كلب كلب. كبيرك يا قندره يا منهج رسول الله. ابن الزبالة. قندره يا خل يا ابوي. ايوه انزل، ايوه انزل. فرق خشوم. يقول.